ذات يوم تزوجت سيدة من رجل رقيق الحال يعمل سائق، وقد تحملت معه مصاعب الحياة وأنجبت له ولد وبنت، وقد تشاركا معا مصاعب الحياة، وقد حرصت على تربية الطفلين تربية صالحة بالاستعانة بدخل زوجها البسيط وبعض المساعدة البسيطة من والدها الذي كان يعمل براتب بسيط، لكنه كان يساعد ابنته على قدر استطاعته. واستمرت الزوجة صابرة على ضيق الحال وتحاول تدبير أمور منزلها بحكمة دون أن تشتكي، حتى كبر الابنين ووصل للمرحلة الإعدادية. وحصل الأب على عمل بشركة كبرى، وكان عمله يستوجب السفر للخارج، وبالفعل قرر الأب السفر حتى يبني مستقبل لأبنائه. وقد بقي الزوج خارج البلاد عدة سنوات، وقامت خلالها الأم بدور الأب والأم معا، وحاولت الحفاظ على الأولاد الذين كانوا في عمر المراهقة حتى عاد الأب. لكن المفاجأة أن الأب الذي عاد لم يكن هو نفسه الذي سافر، فقد تغير تغييرا جذريا، وقد اعتاد على شرب الخمر وأصبح سلوكه سيء. وقد حاولت زوجته نصحه ليعود كما كان، فكان يرفض ويضربها. وفي أحد المرات وهي تنصحه بالتوقف عن شرب الخمر، قام بتطليقها وطردها من المنزل، وأخبرها أنها لن تأخذ أبنائها معها لأنهم كبروا ويحق له حضانتهما. عادت الأم الحزينة لمنزل أهلها وسلمت أمرها لله عز وجل، فهي من أسرة بسيطة ولم تكن تستطيع تحمل مصاريف المحاماة لرفع قضية لاسترداد حضانة أبنائها، ولم يكن أمامها حينها إلا رفع أكف الدعاء للمولى عز وجل والدعاء بالهداية لزوجها وأبنائها. وقد حرص الأب على إعطاء أبناء الكثير من الأموال ليعوضهما عن حرمان الماضي ولينسيهما أمهما، لكنه في نفس الوقت لم يهتم بأخلاقهما ولا بما يفعلان في حياتهما، فقد ترك لهما كل الحرية في فعل ما يشاءون، فأهمل دراستهما وبدأ يرسبان بعد أن كان من المتفوقين دراسيا، كما أنهما تعرفا على مجموعة من أصدقاء السوء. ولم يتدخل الأب الذي كان مخمرا معظم الوقت. وفي يوم تعب الأب بشدة، فاتصل الأبناء بأمهما فأسرعت لمنزل الزوج ونقلته للمستشفى. لكن المفاجأة أن الأم عندما طلبت من الأبناء الذهاب معها للمستشفى رفض وتحجج بأنهما مشغولان. وعلى الفور أدركت الأم التغير الكبير الذي حدث لأبنائها وما فعله الأب فيهما، فبكت ودعت الله عز وجل أن يهدي لها أبنائها ويرشدهما إلى الطريق المستقيم. وبينما كان الأم والأب في المستشفى، كانت الابنة تقابل شابا قد تعرفت عليه وركبت معه سيارته، وبينما هما يتجولان في الشوارع بالسيارة وقع لهما حادث، وأتت الشرطة وقد شعرت الفتاة بالخوف، فقال لها الشاب أنه سيطلب صديق له لينقلها بعيدا عن موقع الحادث. وكانت المفاجأة أن الشاب الذي أتى لاصطحابها كان هو أخيها، فنظر كل منهما للآخر بخجل ولم يستطيع أي منهما التحدث للآخر، فكلاهما قد نسي ما علمته له والدته في صغره، وكلاهما وقع في أخطاء جسيمة.
فأخذ الشاب أخته واتجه إلى المستشفى وطلب من أمهما أن تسامحهما لأنهما لم يسألوا عليها في الفترة السابقة، وقد وعداها أن يحسن التصرف. كما استفاق الأب من الأزمة الصحية التي ألمت به، وطلب من زوجته أن تسامحه وأن تعود لمنزلها مرة أخرى، وطلب منها أن تعيد تربية الأبناء بالطريقة التي تراها صحيحة، فهي أثبتت أنها أفضل منه وأقدر على رعاية الأبناء. وقد سامحته الزوجة الوفية، وتم لم شمل الأسرة مرة أخرى، وعاد الأبناء ليتفوقوا في دراستهم حتى تخرجوا من الجامعة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.